Donc, soit le réseau 40.0.0.0, nous souhaitons le diviser en 6 sous-réseaux. Alors, la question, c'était quoi? Mais... Donc, كما شفنا احنا في الكور عندنا deux formules en fonction de ce que nous voulons faire, soit diviser en sous-réseau, les diviser par nombre d'hôtes qu'on veut avoir par dans chaque sous-réseau. par sous-réseau. Voilà, très bien. Donc, في الكاد هنا, on va diviser le réseau avec en 6 sous-réseaux. Donc, la formule, c'est S de la puissance n-1. Alors, pour avoir 6 sous-réseaux, on choisit la puissance de 3. 2 à la puissance 3 moins 1 égale à 7. Et là, on a besoin de 6. Donc, c'est bon. Donc, 3 bits à 1. Donc, 3 bits à 1 dans le masque. Donc, le masque, donc, puisque classe A, donc on va masquer le premier octet. Donc, le masque en a 255 points. Et on va personnaliser le masque au niveau du deuxième octet. Donc, on le en binaire. Et puisqu'on a choisi 3 bits, puisqu'on est fait le formule de sous-réseau, donc S2 à la puissance n-1, la valeur de n est 3 bits à 1. Donc, on a les 3 bits à 1, il y a 5 bits à 0 بالنسبة للoctet avec. Et pour les autres octets, donc 0, 0. Donc, il ne faut pas, remarque, il ne faut pas écrire le masque de cette manière, c'est uniquement pédagogique. Mais, donc, نجيو le deuxième octet, mais on va نحسبوه باش نرجعوه en décimal. Donc, عندنا les 3 donc 1, ça correspond à 2 à la puissance 7, plus 2 à la puissance 6, plus 2 à la puissance 5. Ça nous fait 224. Donc, le masque, il est à 255.224.0.0. Mais, ensuite, on va calculer l'intervalle. 256 moins 224 égale 32. Donc, on dresse notre tableau. Donc, premier sous-réseau, il est au 40.0.0.0. Ensuite, on dresse la liste des sous-réseaux par intervalle de 32. Dima fait l'octet fini. Donc, deuxième sous-réseau, 40.32.0.0, ainsi de suite, jusqu'à arriver au dernier sous-réseau. Bien sûr, mes imnèches qui m'entraînent la convention, mes imnèches, il ne faut pas que il ne faut pas avoir au niveau de l'adresse de sous-réseau, l'octet personnalisé ne doit pas être égal à la valeur La valeur du masque, monsieur. à 224. Donc, voilà, la valeur de l'octet personnalisé. L'octet personnalisé est à 224. On ne doit pas avoir un sous-réseau avec la même valeur avec. Il faut que ce soit inférieur. Donc, le réseau 4224.0.0 ne doit pas exister. Donc, le dernier réseau, la valeur au niveau du deuxième octet, 192. Et on dresse la liste au niveau de cette première colonne, puisqu'on a l'intervalle qui me rappelle comme 0, 32, ainsi de suite. Ensuite, on va dresser les différentes adresses IP de chaque plage correspondant à chaque sous-réseau. Donc, on ajoute un linéaire pour avoir la première adresse haute. Donc, 40.0.0.0. Ensuite, la première adresse haute, c'est la suivante. On a 40.0.0.1. Ensuite, le deuxième sous-réseau. Deuxième sous-réseau, 40.32.0.0. On a moins 1. On a 1 plutôt. On a 1, مش نتيحوا على السو-réseau اللي قبله, لكن la dernière adresse نتاع السو-réseau اللي قبله اللي هي هذيا 40.31.255.255 اللي هي اخر ادريس نتاع السو-réseau اللي قبله اللي هي elle correspond à l'adresse de diffusion. نزيدو نحيو 1. donc من هنا تولي 40.31.255.254 qui va correspondre à la dernière adresse IP de la machine hôte. Donc,
On fait ce processus-là pour connaître la plage de tout le sous-réseau. D'accord? Kiff pour le deuxième sous-réseau. Deuxième sous-réseau, 40.32.0.0. L'adresse de la première machine hôte, j'ajoute 1, les 40.32.0.1. وبعد نجي للسو-réseau اللي بعده, le troisième sous-réseau, اللي هو فيه 40.64.0.0. J'enlève 1 donc sous-réseau هذاك باش نرجع l'adresse de diffusion. Quand j'enlève 1, باش نتيه على l'adresse 40.63.255.255 qui est l'adresse de diffusion. نحي 1, 40.63.255.254 et ce sera la dernière adresse IP de la machine hôte. Et ainsi de suite, jusqu'à ce que je remplis tout mon tableau, tous les sous-réseaux avec la plage complète des adresses pour chaque sous-réseau. D'accord? Mais l'exercice 2, alors apparemment là on a pris le même réseau, hein, 40.0.0.0. Cette fois, si nous voulons diviser notre réseau de sorte qu'il contienne 6 machines maximum par sous-réseau. Donc, on utilise la deuxième formule, S égale 2 à la puissance n-2. Et donc, pour avoir 6 machines, le n sera choisi comme étant égal à 3, puisque 2 à la puissance 3 moins 2 égale à 6. Donc, n sera égal à 3, mais il faut faire attention à quand on cherche les sous-réseaux par nombre de machines, par sous-réseau, les 3 bits qu'on trouve, le n qu'on calcule à partir de cette formule A, ça correspond aux bits qui sont égaux à 0. Mais dans ce cas, donc le masque, on trace le masque ici, 255.255.255. Donc, puisque les 3 bits sont à 0, donc le reste en fait, seront des bits masqués à 1. Donc, il nous reste les 3 bits, les 3 derniers bits pour adresser les machines. Et donc, on calcule tout ça, ça nous donne comme masque 255.255.255. Et là, kiff, on a 2 à la puissance 7 plus machin, etc. Jusqu'à 2 à la puissance 3. Et on aura en décimale la valeur 248. Donc, le masque sera 255.248. L'intervalle 256 moins 248 égale à 8. Donc, je dresse le tableau, comme d'habitude. 40.0.0.0. Deuxième 40.0.0.8. Troisième 40.0.0.16 et ainsi de suite jusqu'à 40.0.0.240. Bien sûr, je m'arrête là. 248, mais je vais tomber avec la même valeur اللي موجودة في l'octet personnalisé dans le masque اللي هي normalement on ne doit pas l'utiliser. Donc on s'arrête ici. On fait la même chose. Donc avec le premier sous-réseau, la première adresse IP machine, j'ajoute 1. Donc ça devient 40.0.0.1. Maintenant, pour calculer la dernière adresse, là, j'ai le sous-réseau suivant, il est 40.0.0.8, et j'enlève 1. Quand j'enlève 1, je reviens ici à la dernière adresse du sous-réseau précédent, et qui correspond à l'adresse de diffusion, qui est égale à 40.0.0.7. J'enlève encore 1, 40.0.0.6, et ça correspond à la dernière IP machine hôte de ce sous-réseau. Et je fais la même chose avec les autres sous-réseaux. D'accord? D'accord, monsieur. Est-ce que c'est clair? Oui, monsieur, c'est clair. Oui, monsieur. Ben, très bien. Donc là, la partie était, c'est acquis, tout ce qui est sous-réseau. Le net, ما تحبش نخدموا l'exercice نتاع الغوتاج؟ ben, Senda, on va le faire tout de suite. Ok. Ok, Senda. Mais je le reprends. Mais,
OK. Donc, nous avons le réseau suivant. Alors, on a combien de réseaux, hein? Il y en a 1, 2, 3, 4 réseaux. 4 réseaux différents et qui sont connectés à l'Internet. Mais on va commencer par écrire les tables de routage du routeur 1, celui-là, et de la machine 192.168.0.1. Alors 192.168.0. Elle est تحتها, monsieur. Elle est تحت le routeur 1. اللي est فوق الروتور رد بالكم يعني il faut savoir En كيفاش تقراو 0.1, monsieur. شو سنة لازمكم تعرفوا كيفاش تقراو ce genre de schéma de réseau شفتوا هذا الريزو Monsieur, هذا oui. هو قال la machine point 0.1. إيه. هذيك point شفت 0.0 سنة ولا point تبعني 0.1. هذا ريزو يا سنة Ah, ok, 192. oui, c'est bon, oui, monsieur. Les fouques, oui. C'est bon, oui. Ouais, ok. Donc là, je rappelle le réseau. Donc ma station. اللي حط لهنا كما قلت لكم فك la procédure à faire pour remplir les tables de routage. Quels sont les réseaux à joindre par la station? La station هذه عندها الريزو هذا à joindre اللي هو 192.168.0.0 وعندها الريزو هذايا 10.0.0.0 وعندها لا روت باغ ديفو هذايا حتى كلها زيروات هي لا روت اللي مش تخرجها للانترنت داكوغ مي الريزو نتاعها هي هذايا 192.168.0.0 كيفاش هي كومون اللي كونيكتي سو ريزو اللي كونيكتي بالادريس نتاعها. صحيت الانترفاس نتاعها اللي هي 192.168.0.1 باهي متفاهمين نمشيو للريزو الفوقاني هذا اللي هو 10.0.0/24 باش تمشي له للريزو هذايا باش تكونيكتي عليه يلزمها هي تتعدى على الباسريل اللي هي الروتور هذايا بيسكو الريزو نتاعها هي كالقنطرة اللي كونيكتي à ce réseau là à travers un pont ولا une Routeur passerelle 2, monsieur. الروتور دو صحيت لكن لازم تعرف انت يعني هي الانترفاس معناتها الباسريل نتاعها هي الانترفاس مش نتاع شرته هو. مش شرت صحيح الماشين معناه. صحيت من شيرة الماشين اللي هي ذي باش هي كيف القنطرة معناتها كي تجي باش تمشي الريزو هذاك تمشي هكا وتتعدى من هنا دوك تاخذ الانترفاس هذه اللي تبعتها هي نفس الريزو ومن بعد تمشي للانترفاس هذايا اللي مش تخرجها وتمشي غادي دونك الانترفاس دونك لا باسريل نتاع الستاسيون هذه هي سي الانترفاس نتاع الروتور كي دو ميم كوتي ولا دو ميم ريزو كو لا ستاسيون اللي هي كي نشوفوا احنا الريزو هذا 192.168.0.0 وهو والانترفاس نتاعو هي في 253 دونك الانترفاس هي 192.168.0.253 فوالا ايه كلير monsieur. باهي وقاعدت له توا باش يمشي للانترنت هي الادريس سكون ابل لادريس بار ديفو اللي مش تخرج للانترنت دونك كيفاش يمشي للانترنت هو كيف يدوب عنده هذا الباسريل بالrouteur 1 ولا؟ صحيح بالضبط دونك يمشي يتعدى بالروتور 1 هو اللي مش يهزو الانترنت دونك شنو هي الباسريل نتاعو هي الانترفاس نتاع الروتور 1 كي du même côté de la station, le même réseau. Donc, il est 192.168.0.254. Et, OK. Oui, monsieur. Je suis au routeur 1. Kif, le routeur 1, on a les réseaux à joindre. Le routeur 1 a un réseau à 192.168/24. 0.0.1.0. .0.0/24. 1.0.
.1.0/24 ولا الفوقاني هذا 10.00/24 والروت باغ ديفو اللي تهزو الانترنت. monsieur علاش حاطيناه الريزو 10 نعم الريزو 10.0.0 ذاك علاش حاطيناه؟ علاش حاطينه خاطر موجود هو في الريزو نتاعنا احنا هذاك الشيما نتاع الريزو عنا 1 2 3 4 4 ريزو ايه اي نجمو نزيدو راه 5 ولا 6 ولا 10 ولا 100 اي monsieur ياتي ما علاش ما حاطيناش 10.0.1 علاش خاطر هذاك يمشي له بالغوت باغ ديفو ديما الغوت باغ ديفو d'accord الغوت باغ معناه ديفو اي chemin اي ريزو يبدا في الشمان نتاع انترنت فوالا معناه يعتبر تابع الغوت باغ الروت ديفو باغ ديفو. فوالا دونك الغوت باغ ديفو هي مش تخرجوا للانترنت وكي مش تخرجوا للانترنت بيان سور مش تعدي على طول لي ريزو هذوما انترميديير اي فهمتك داكور. اوكي دونك هو ديما يمشي كيما انت كيما مش تسافر كيما نقولوا ما نعرفش انا من تونس لامريكا تتعدى لفرنسا وبعد تهبط تعمل سكال في فرنسا ومن فرنسا تاخذ طياره وتمشي لنيويورك فهمت. هو كيف دوك يعني باش يخرج الانترنت يتعدى من روتور لروتور وبعد يمشي دونك يوبليجي دو باسي باغ تو سي ريزو لا مي en fait هو خاطر الباكي نتاعو مش il va l'envoyer le routeur هذا وهو الروتور هذا مش يقعد يفا لو ريليي من روتور لروتور حتى يخرج الانترنت. دايوغ كي يخرج الانترنت زاد كيف مش يقعد يدور من روتور لروتور حتى يوصل للديستيناسيون نتاعو. مي احنا توا خاطر كي تبدا في الستاسيون لهنا ما تنجمش انت تو ليستي تو لي روتور فهمت مش تبعث الباكي نتاعك للروتور هذا وتقول له راني نحب نمشي تعطيه ديستيناسيون كيما شفنا قبيليك دونك اي تعطي جوست لا ديستيناسيون نتاعك وين ماشيه وهو وطبعا يشوف الشمان. صحيت وهو يشوف الشمال ساعات فيه دي زالغوريثم باش يشوف انه احسن لو بلو كور شومان واوبتيميزاسيون هذاك بون شانتي اخر معناتها في الوتاج ويقعد هو الباكي يسيب ويقعد يمشي يدور على روح حتى يوصل للديستيناسيون داكور. باهي كل كورس غولي معناتها كل واحد تعطي الواحد والاخر هو يهز يسي دو سويت. باهي دونك نجيو للروتور 1 كيما شفنا لي ديفيرون ريزو les différents réseaux qu'il peut joindre. Donc, ils ont tous les réseaux. باش اي ستاسيون كي تحب تبعث الباكي لاي اوتر ستاسيون يلزم الباكي هذيك يوصل لها فهمت. سي بور سا كو بالتابل دو روتاج لازم نحطوا تو لي ريزو اي لا روت باغ ديفو. شنو هي لا روت باغ ديفو؟ وقت الباكي وقت الديستيناسيون تاع الباكي ما تتعدى على حتى ريزو من هذوما تمشي لهذا الباغ ديفو اللي هو الاخر هذاك لا روت الاخرانيه اللي يمشي لها الباكي ويخرج بها الانترنت. دونك لهنا حطينا لي دو ريزو هذوما 192.168.0 و 180.0.0.1.0 et le 10.0.0.0 et puis la route par défaut. Mais نرجع للروتور 1. Donc pour joindre le réseau هذا c'est simple الباسريل نتاعو هي الانترفاس نتاعو اللي كونيكتي لي ريزو هذاك. Donc on va il faut faire attention ديما يبداو في نفس البلاج d'adresse. Donc la passerelle نتاعو هي 192.168.0.254 اللي هي هذه باش تخرج الريزو هذا باش يمشي للريزو هذا 192.168.1.0. Donc الباسريل نتاعو هي الانترفاس هذا 192.168.1.254 باش يمشي توا للريزو الفوقاني 10.0.0.24. شنو هي الباسريل نتاعو باش يمشي للريزو هذا؟ الروتور احنا راني لا 0.254 اعطيها لي كامله الكل. 192.168.0.254 هذيك الانترفاس نتاعو باش يمشي للريزو هذا. اي بون مي احنا مسيو نحب هو سي ان شومان معناها هو بالروتور باش يخرج بالادريس هذيك ولا لا باسريل يا سنده ما معاه اي
سند لا باسريل هي قنطره سند معناتها اش اي معناتها نعرف مسيو. اسكو انت هذيا اللي حطيتها لهنا 192 158.0 اسكو هذيك قنطره باش تهزوا الريزو هذايا ماهيش قنطره باش تهزوا هذايا معناها مسيو لازم نشوف بارابور الروتور 2. انظر سند انت شفت صحيت برافو خاطر الروتور هذايا عباره كانوا ستاسيون من لي ستاسيون هو لاصق لاصق لهنا فهمت اي لاصق فهمتك لهنا مسيو. باش يمشي دونك لهذا يلزموا هيك القنطره نتاعو هذيك اللي فهمت تهزوا لهذيك دونك الباسريل نتاعو هي هذه بوان اللي هي شنو هي 192 168 0 253 253. اللي باش تهزوا للزيرو هذايا 192.168.0253 معناها اللي هي بيتها الانترفاس نتاع الروتور 2. اللي هي الانترفاس نتاع الروتور 2 اللي دو ميم كوتي كو لو ريزو هذا هذايا كوتي كو لو ريزو. فوالا خاطر ما تنجمش تاخذ له الانترفاس هذايا خاطر هذيك في ان اوتر ريزو ما تنجمش يلزم تعطيه كوم باسريل الانترفاس اللي هي نفس ديما تلقاهم لهنا في لي دو كولون يلزمهم ديما يبداو نفس الريزو فهمت خاطر انت كل كورس غولي فهمت معناتها انت عندك شو يسميوها هذيك الغولي اللي تعطيه يلزم يكون هو في نفس الريزو نتاعك باش تعطيه الباكي انت هذا باش يخرج الريزو هذا باش يعطي الباكي للروتور هذا باش هو يهزه ويعديه ما ينجمش يمشي ينقز هو هكاك ويعطيه في السماء فهمت يلزم il doit le passer à cette interface وهو il est connecté à ce réseau au même titre que les autres stations d'accord دونك هو كي يحب يمشي يبعث كيما نقولوا مش تجي هوكات من لي زوتر ريزو ويحب يبعثها من الريزو هذا يلزم يمشي يتبع الانترفاس يتبع الباسريل هذه باش الباسريل هذه تهز الباكي وتعديه للريزو الفوقاني. معناها مسيو كي يبدا ان روتور معناها باش يتعدى زاد ان اوتر ريزو اترافير اون باسريل on considère le routeur comme étant une machine. خاطر كيكا اسهل. هو سي اون ماشين هو سي اون ماشين بطبيعته هو لو روتور سي اون ماشين بقى عند نعرف مسيو ماشين مي دون لو سونس او une machine كيما لي ستاسيون معناها. انت تنجم حتى في دارك ولا في الريزو لوكال تنجم تاخذ ماكينه حتى لابتوب اي ماكينه جوست انت شنو تعملها نعملوا فيها سيمولاسيون هذيك ان تي بي سي اون ماشين عاديه تنجم تستعملها كوم روتور شنو يلزم ثم حاجتين يلزم تزيدها باغ شفت انت اللابتوب هذا تنجم انت تستعملوا كيما كوم ماشين بقى حاجتين يلزم تزيدوا ان انترفاس خاطر ان روتور يلزم على الاقل عنده دوز انترفاس باش يهز من الريزو يعدي الريزو الاخر والحاجه الثانيه tu dois activer une fonction اللي هي نتاع لو رولياج ولا لا فونكسيون دو روتاج علاش باش كيما شفنا قبيليك باش كي الروتور يجيه باكي ويبدا ماهوش ديستيني اللي هو il va pas le rejeter انت كي يبدا الباكي كي يبدا الروتور نتاعك يوصل لك ان باكي وقت يشوف لادريس اي بي ديستيناسيون مش يلقى مش نتاعو une autre adresse IP il va le rejeter وقت اللي انت tu actives la fonction de routage يولي هو il va pas le rejeter le paquet mais il va le relier كيفاش il va le relier il va le relier vers une interface vers une passerelle اللي هي qui va lui permettre d'acheminer le paquet jusqu'à sa destination. Donc si jamais la destination est le réseau 10.0.0.0 يلزم هو يعرف الشمال نتاعو كيفاش يعرف يمشي للتابل دو روتاج يقول انا نحب نمشي للريزو هذا 10.0.0 انه الشمال ناخذه الشمال تاخذه هو يتعدى على الباسريل هذه دونك انت الباكي نتاعك مش تمشي تبعثه للباسريل اللي هي 192.168.0.253 اللي هي الباسريل هي va se charger de le relier ainsi de suite jusqu'à يوصل للديستيناسيون نتاعو الباسريل اللي مش تعديها له يلزم تكون في نفس الريزو اللي هو فيه هذاك اللي الانترفاس هذاك فيه خاطر ما تنجمش انت تعمل غولي الماكينه ماهيش في نفس الريزو داكور خاطر يمشي سي ان شومان كونتينيو هو الباكي يجي من هنا يطلع يتعدى الريزو هذايا وبعد يمشي لهنا وبعد يطلع ويخرج ويمشي انسي دو سويت داكور دونك باش هو يبعث الباكي نتاعو للريزو هذا 10.0.0
يلزم يعرف الشومان نتاعو، والشومان نتاعو في التابل يلقاه في التابل دو روتاج كي لوي التابل دو روتاج اللي ينديك لا باسريل اللي مش يعدي لها الباكي، والباسريل اللي مش يعدي لها الباكي باش تهزو لك الريزو هذاك هي الانترفاس نتاع الروتور 2 qui est du même côté ou du même réseau que l'interface نتاع الروتور هذاك. Est-ce que c'est clair? Oui, monsieur. Oui, monsieur. باهي. وتقعد اخر les autres معناتها une fois كملنا les réseaux avec si jamais un paquet معناتها يبدا destiné à un autre réseau autre que les réseaux هذوما اللي حاطينهم, il va suivre la route par défaut. La route par défaut هذه اللي هي كلها زيروات. Alors la route par défaut واللي مش تخرجوا entre autres l'internet. شنو هي الباسريل هي اللي تخرج الانترنت نتاع الروتور 1؟ .1.253. تري بيان. علاش؟ على خاطر مسيو هو في الريزو بوان 1 واللي يمشي للانترفاس اللي مشيت للريزو في الروتور 3. برافو فوالا تري بيان. دونك هي دونك الانترفاس نتاعو هذيك اللي مش تبعث لهنا. دونك هو اللي كونيكتي ما كنا شفنا لهنا كونيكتي لهنا وبعثنا له la passerelle هذه pour aboutir à ce chemin. هو كيف لهنا il doit suivre cette passerelle هذيا باش يخرج لهنا ويتعدى الانترنت. دونك الباسريل نتاعو هي الانترفاس نتاع الروتور هذايا, الانترفاس نتاع الروتور 3 qui est du même côté que l'interface هذايا اللي هي donc 192.168.1.253. C'est clair? Oui, monsieur. باهي خليكم على تنجم تعملوها وحدكم الاخرين ولا نزيد نكمل ولا نكملها لكم؟ أنا شنو هي مسيو؟ Les autres partie des routeurs. routeurs 2. أي مسيو سي بون كل شيء مفهوم. باهي منساش نكمل كومير. أنا بديتو الكونيكسيون. Aucun problème. Table de routage du routeur 2. وين الروتور 2؟ وين الروتور 2؟ الفوقاني مسيو بالكل. هذا باهي. كيف شعلنا بالروتور 2؟ على الريزو 10.0.0. 24 اللي هو هذا باهي. وعندنا الريزو فما هذا 192.168.0.0. باهي. وثم لا روت بار ديفو اللي هي تلم الباقي الكل. بيان. دونك لهنا شنو هي الباسريل نتاعو؟ .254 10.0.0.254. Bien, ça me va, ok. Continue. والباسريل نتاع الريزو الثاني 192.168.0.253. Alors, on a gagné le retour 2. نتاع الريزو 192.168.0.0. الباسريل هي .0.253. Oui, oui. Passerelle هي هذه bien. والروت بار ديفو هي 192.168.0.254 اللي هي شيرت الروتور 1 يعني الانترفاس شيرت الريزو هذاك نتاع الروتور 1. برافو باهي. تابل دو روتاج نتاع 10.0.0.1 وين هذايا 10.0.0.1 الماشين ولا الفوقانية. أي attends 10.0.0.1 هذايا فوالا. عندنا الباسريل عندنا ريزو الفوقاني. هذيك الادريس نتاعها هي تقعد. باهي. وعندنا الريزو هذايا عندنا البقية الكل هو ابار سا ابار الريزو الفوقاني عنده عنده لا روت بار ديفو اللي مش تهزوا الاخرين الكل ولا خرجوا للانترنت. دونك جوست واحد بركه اللي هي لا روت بار ديفو اللي هي
10.0.0.254. Qui correspond à quoi? L'interface مشيت الريزو نتاعو نتاع الروتور 2. Ça est très bien. Très très bien. Donc il est voilà. Bravo. B. زي عندنا حاجة أخرى 10.0.1.2 10.0.1.2 هي ذي. ستاسيون عندها الريزو نتاعها وفما الريزو 192.168.1.0 Voilà اللي هو هذا. وفما الانترنت زي لا استنى أي ب تم انترنت. نشوفوا لي ريزو قبل الانترنت. نشوفوا لي ريزو اللي الاخرين اللي ما يهزوش الانترنت صح. دوك عندنا الريزو هذا نتاعها هي اللي هو 10 0 اي ومن بعد عندنا الريزو هذايا اللي هو 192.168.1.0/24 وعندنا الريزو هذايا 192.168. معناها مسيو كي تبدا ماهمش موجودين في الثنية نتاع الانترنت نحطهم الكل. وي سي سا. Donc, on a les réseaux à joindre autres que le chemin vers l'Internet. D'accord. On va prendre la route par défaut. Voilà. Il y a les trois, 1, 2, 3. والانترنت. والريزو نتاعو هو هذاك وكي هذا اللي تخرج للإنترنت. في نتاعها عندها الادريس 10.0.1.2 ما. Pour le réseau 192.168.1.0 10.0.1.253 اللي هي هذا الانترفاس مشيت الريزو. والريزو الثاني الريزو هذا نورمالمون نفسها مش ولا très bien نفسها ديما ورا نفسها صحيح نفسها في البقية الكل très bien خاطر عندها هي هذيك هي الباسريل اللي تعطيها الباسريل هي الانترفاس تاع الريزو تاع الروتور هذا وبعد تعطيها الروتور والروتور هو وحده توا معناتها هذيك الباسريل واحدة فهمت هذيك انت والشمان تاعك انت والديستيناسيون تاعك تهزك لهذا كان عندك ديستيناسيون تاعك لهنا كان الديستيناسيون تاعك لهنا مش تتعدى هذيك للروتور الثاني اللي هو يهزها وكان مش الديستيناسيون تاعك هذيك كيف باش تعدى الروتور الثاني وتمشي لهنا ديستيناسيون وهذه لا روت باغ ديفولت تخرجك الانترنت. باهي كملنا لهنا لي تابل دو روتاج جوست لهنا عندنا une remarque à faire ici اللي هي شنية باهي شفتوا لهنا لي دو ريزو هذوما 192 d'ailleurs l'exemple شفناه في الكور بريزونسيال 192.168.1.0/24 192.168.0.0/24 هذوما لي دو ريزو اش عندهم دو كومان؟ مش في نفس الريزو هذوك ولا؟ لا مش نفس الريزو. عندهم نفس الماسك. Bon, عندهم نفس الماسك mais ce sont deux réseaux différents. شنو نجمو نعملوا لهم لي دو ريزو هذوما؟ العكس سو ريزو تولي تلموا في نفس الريزو. صحيح نجموا نلموهم في نفس السو ريزو. علاش؟ خاطر عندهم لا ديفيرونس عندهم ان سول بيت هو ان سول بيت كي فالي ديفيرونسيي. معناتها كان نبدلوا الماسك احنا الماسك كنا جور سلاش 23 on va les agréger. On va agréger les deux réseaux. D'ailleurs هذا معناتها سي بيان كو ليكزامبل هذا مش يعطيكم يفسر لكم علاش لافونتاج دو لاغريغاسيون تاع لي ريزو. البارتي الاخرانيه اللي شفناها في الكور le super netting معناتها tu agrèges plusieurs sous-réseaux en un seul réseau. Donc نجيو لهنا في عاد نقعدوا نكتبوا دو ليني لهنا سلاش 24 معناتها هذا 192.168.1.0/24 لهنا 192.168.0.0/24 نجموا نكتبوهم في ليني واحده 192.168/23 صحيح. معناتها لهنا في عاد ماسك 24 بيت وماسك 23 بيت سولمون قاتل هنا لا ديفيرونس تجي فيك البيت هذاك تاع لافون ديرنيير اوكسي ولهنا هذاك ça vous rappelle la partie du cours qui consiste à agréger
les sous-réseaux, où ça nous permet de faciliter l'écriture des tables de routage. Mais je ne te encombrer la table de routage ou de bâcher espace. D'accord? Oui, monsieur. Ok. monsieur قبيله قلت لك نفس الريزو معناتها نجموا نردوه في نفس الريزو مش معناتها هما نفس الريزو. Ouais, voilà, c'est ça. Ouais. En changeant le masque, oui, et on allège l'écriture de la table de routage. اي D'accord? Mais هذا projet كبير شوية, mais on n'a pas le temps. خاطر فيه tout ce qui est virtualisation, ouais, donc c'est pas la peine. Si vous avez le temps de le faire, vous pouvez le faire tout seul. Donc, y a pas de problème. Donc, en fait, احنا كملنا le programme كملناه. Bon, باش نقعدوا توا نعمل des exercices, des simulations pour mieux maîtriser les notions. Je finis en code. مسيو نخدمو دي 7 وانا سيرس جي شنو معناتها نخدموا دياسات؟ نخدم دي 7 نخدمو مع بعض ولا اكزامينات باش تخدموا des exercices. باش تخدموا des exercices. انا بون مع les دياسات القدم ولي زيكزامان بون ما نرجع لهمش ياسر راهو. معناتها كل عام ويظهر لي انا كي شنو يخطر لي باش je ne suis pas obligé باش نتبع les mêmes exercices ولا question نتاع اللي عطيتهم قبل. دونك حضروا الكور نتاعكم وعملوا ليزيكزارسيس. D'accord. باهي. شنو ال qu'est-ce qu'on fait maintenant؟ لحظة بركة. monsieur ميشيل سامحنا نسيت قدام واحد نخدموهم جوست بور شو دي 7 ما عنديش كيلكو بار ما لازمني نلوج عليهم و اتسيتيرا اتسيتيرا اتسيتيرا. سوسي دي راهو سي با اون ريفيرونس راهو. معناتها نعطيك دي اس انت تو فاهمك نعطيك دي اس نتاع مناول ولا قبل باش انت تشوف شنو اللي نجم يجي هكا. Mais je ne suis pas obligé de suivre, de donner la même chose que ce que j'ai donné la dernière fois. D'ailleurs, انتم البروموسيون تاعكم معناتها سنة قريتوا اكثر من اللي قراوه الجماعه الاخرين. فهمت؟ انا ما نتبعش. s'entraîner وكهو معناها مش une référence. Pour Juste s'entraîner, pour s'entraîner. entraînez-vous à les exercices que je vous donne, les TP et les exercices que je vous اللي نعطيهم لكم هذاكم خير يصلحوا لكم خير. Les exercices اللي نعطيوه لكم باش تحضروهم entraînez-vous avec ça. C'est mieux que de vous entraîner avec les خاطر مش انا ما نحبش نعطيكم حاجه عطيتها قبل مش خاطر مش تمشي في بالكم اللي انا مش نعطيكم حاجه كيفها. سي با مش بشرطي هي مش بشرطي هي معناتها نعطيكم كما عطيت اللي عطيته عمني ولا قبل. دونك شفنا النات شفنا الغوتاج وصلحنا لي زيكزارسيس. حضرت لكم deux exercices. On va les voir tout de suite. Donc, moi, je vais... Voilà. Bon, c'est quand même on va essayer de réfléchir ensemble sur ça. Une adresse réseau de classe B de 135.1.0.0 vous a été attribuée et vous devez créer 4 sous-réseaux, chacun avec environ 200 hôtes. Quel est le masque le plus simple à utiliser pour satisfaire les critères?
Je تولي نعملوا 2 puissance 5 لازم باش نطلعوا. ما تتسرعوش on ما faut compare, pas monsieur. اسمعني ما تزربوش faut pas se précipiter hein. Faut pas خاطر trop عندنا données عندنا 4 sous réseau عندنا 200 autres معناها faut voir أني هو معناها faut comparer en fait pour avoir أني هو le masque اللي يمشي مع les deux. معناها باش تشوف أول فالور فوق هما 4 فوا 200 800 2 بويسونس حكاية إيكيفالونت 800 ولا أكثر شوي وتشدك ما باش تطلع الماسك باش تشوف أنا من لي بيت اللي استعملتهم معناها في الأدريس اي بي باش تستعملهم. J'ai une question. Oui. هو مسيس يقول باش نعملوا سو ريزو يا باش نختاروا قداش نحبوا انفيرون من اوت ولا قداش نحبوا من هاي اي اللي يعطينا الزوز مسيو. إيش عارفة أنا قلت faut comparer. ايه عطينا خموا وحدكم انتم عطيتكم الزوز دونك معناتها بون اسيي دو تروفي une astuce. هو شو لا كيستيون انتم حاولوا باش تخموا تاخذوا وقت اي كيستيون اي اكزامان واي دي اس واي حاجه ديما حاولوا باش ديما تركزوا شويه تفهموا الكيستيون وما تتسرعوش معناتها ما تزربوش خذوا وقتكم باش تفهموا مليح. سي فري كو لهنا انا مسيس نقول لكم مره سو ريزو مره نمبر دوت باهي لهنا طلبت في الزوز طلبتكم في الزوز معناتها هذه سا بو اتر اون كيستيون ديكزامان مي نعرفكم انتوما خاطر نعرفكم كان باش تعطيها لكم في اكزامان هذايا برشا مش يضيعوا فيها سورتو كيما كنت تحكي لي توا نعرفش عمر كيما دي معناتها كي نعطيكم حاجه اللي هي مش بالضبط الحاجات اللي شفتوهم معناتها في الكور ولا في عملناهم في الاكزارسيس تضيعوا بسهوله فهمت. مسيو وي الماسك يجي 255 وبعد 63 كيكا لا لحظة فما 255 وبعد فما 61 وبعد 2 نتاع الوقت هذاك وبعد البقية كل زيروات هكاكا. هي شوف الكيستيون انتوما ثم ارجعوا للكيستيون ايش تقول الكيستيون quel est le masque le plus simple. Donc là j'ai bien dit le plus simple à utiliser pour satisfaire les critères. معناتها شوفوا حاجة simple très simple باش تعطيكم في وسط الريزو هذايا اللي هو دو كلاس بي تعطيكم 4 سو ريزو وفي كل سو ريزو ابوبخي 200 ماكينة. هو مسيو احنا كان حاجة سامبل برشا ما تكسروش ياسر روسكم. نشوفوا نتاع ناخذوا نتاع لي 4 سو ريزو مسيو. حاجة simple qui vous permet d'avoir 4 sous-réseaux avec chacun à peu près 200 machines. نعرفكم مش نعطيكم الريزو. مش لحظة برك. وي هي كل ما نعملوا سو ريزو باش تعطينا انفيرون 253 كل اوت ولا كل سو ريزو. كل سو-réseau يعطي قداش؟ 253 ولا خاطر هي مشينا الوكتي 256 ونحيو منها بروكات. كيفاش انت توك تخمم هكاكا مي نسيت حاجه انت لازمك ديما راهو ديما اول حاجه تركحوها كي نعطيكم اون ادريس ريزو ولا حتى اون ادريس اي بي كالكو سوا لادريس اي بي اول حاجه تركحوها هو الماسك. راهو الماسك هو ما تنجم تخدم كان بالماسك ما تنجم تعمل حتى شيء من غير ماسك. دونك انا من الاول كي نجي نقول لك كلاس بي لازمك تعرف هذا هو الماسك تاع كلاس بي 255.255 يكمل عاد .0.0 فوالا لازم تكملها دونك الماسك تاع كلاس بي 255.255.0.0
Je vais masquer les deux premiers octets. Ils sont masqués. Et puis, عندي les deux autres octets اللي نجم نتصرف فيهم هنا. Les deux autres octets, les deux derniers octets, اللي نجم نتصرف فيهم. نجم نتصرف فيهم pour créer des sous-réseaux ou des machines. أنا زدت قربت لكم شوية. ونمشي نطلع يا مسيو اقرب ماسك يجيب 800 بلاج، معناها اكثر من 800 بشوي. باغ اكزومبل 1024 في الكام تاعنا يجيب 1024 ماشين، ولا نحط هكاك معناها نخلي اقل ماشينات ضايعين، معناها كالغاسبياج نتاع لي ماشين. باهي مش نعطيكم الريبونس. J'ai bien dit le masque le plus simple. Donc, le masque le plus simple à utiliser pour satisfaire les critères, je compte comme un le masque de la classe B qui est d'abord masqué. Comme les quatre, les deux derniers octets, les تنجم تتصرفوا فيهم. كي تجيو نتوما تاخذوا الماسك هذا، تاخذوا الماسك معناتها تاخذوا le troisième octet كله A1. Qu'est-ce qui va se passer? Donc, vous allez allouer 8 bits dans le troisième octet pour le sous-réseau et les 8 bits pour les machines. C'est très simple. عندكم classe B. Classe B هذا déjà masqué. مش تتصرفوا في الزوز الأخرين. مش تاخذوا واحد للريزو والآخر للماشين. معناتها من غير حتى ما تحسبوا. واضح؟ Donc, l'octet هذايا le troisième octet, le masque, le masque personnalisé. Le masque par défaut, c'est 255.255.0.0. Et le masque personnalisé, je masque le troisième octet. Pour les réseaux, tu as 8 bits à 1, qui me chauffe la formule dans les sous-réseaux. Pour l'octet 3, tu as 8 bits à 0 pour les machines. Donc le masque personnalisé, il y a /24, autrement dit. Cela donc va allouer les 8 bits à le troisième octet pour les sous-réseaux et les 8 bits dans l'octet pour la machine. Donc qu'est-ce qu'on va avoir? 8 bits à donc nous devons accueillir environ 200 machines, ce qui nécessite 8 bits. Et nous avons besoin de 4 sous-réseaux qui nécessitent 4 bits. باش تبدا سامبل الحكايه خدينا 8 بيت. دونك معناتها خدينا حاجه لارج برشا، فهمت؟ خاطر هنا خدينا 8 بيت بور لي سو ريزو، مي احنا اون بيزوان كو 4 مي اون معناتها خدينا plus que ce dont nous avons besoin, d'accord? La partie pour les machines. On a 8 bits, on a 8 bits pour les machines, j'ai besoin de 254 machines. D'accord? Oui. ما فهمتش فاصل لي 4 بيت نتاع السو ريزو. Mais فهمت pour les machines فهمت ولا لا؟ اي فهمت الكل. هذاك فوالا احنا كي ناخذ 8 بيت بالوقت الاخراني on peut avoir 254 وانا حشتها 200 مي بون مش مشكله. عندنا خذينا بزاف مش مشكل على هذاك، خاطر نقول حاجه سامبل. يقعدوا حكايه لي سو ريزو. لي سو ريزو كيف انت بال 8 بيت tu peux زاد تجيب 255 sous réseau, on va dire. Hein? Mais on a besoin seulement de 4. Donc, tu vois. Nous avons besoin de 4 sous-réseaux. Les 4 sous-réseaux, nous avons 4 bits à un barque. Mais on a une simple. باش ما تبقاش تحسب ياسر. حاجه simple. خدينا 8 بيت. خدينا أكثر من اللازم، فهمت؟ Je ne sais pas si vous comprenez. J'ai pas cherché à prendre un... Monsieur, le rapport avec le masque.
مش monsieur qui يبدا 255 معناها انشانجي ولا كيفاش معناها باش نحطوا لي زادريس نتاع لي ريزو معناها احنا شو قبيله شو ماشي في الاكزرسيس باغ اكزومبل كي باش نتعداو من ريزو لريزو عندنا باغ اكزومبل دوزيام تروازيام اوكتي يتبدل من ريزو لريزو انت في لا فورمول اللي استعملناها هذيك اي دو لا بسوس ان موان 1 هذيك الان كي خرجناه اي هذاك لو نومبر دو بيت ا 1 اللي مش يجي اي في الماسك هكا ولا لا؟ يبدا 4 ريزو هي احنا يبدا لهنا فما 3 بيت اي خلينا علاش قلت لك انا طلبت لو بلو سامبل لو ماسك لو بلو سامبل علاش خاطر هو يعطينا مش يعطينا بوكو دو سو ريزو لكن il va satisfaire à notre besoin mais pour que ce soit simple باش ما نقعدوش نحسبوا خلينا اوكتي كامل باش ما نقعدوش نحسبوا برشا على ذاك c'est pour ça que j'ai dit le plus simple c'est un masque simple mais qui n'est pas optimisé علاش خاطر خديت انا اكثر من 200 ريزو alors que انا حاجتي كان ب 4 سو ريزو فهمتك اي ماشي داكوردو سي بون اي فهمت كنت تتفكر لا فورمول اللي ناخذ فيها ان يقال دو لابسوس ان موان 1 وشفنا ان يقال 1 سي لي بيت هذوك نتاع الماسك بيرسوناليزي باش نخرجوا بهم لي سو ريزو حطيناها في الوقتي هذايا اي دونك انت خديت لوكتي كامل فوالا خديت اون الوقتي كامل باش ما جينيرال نبقاش نحسب قداش من نعرف اللي اوكتي كامل يجيب لي دو لا بيسونس 8 8 موان 1 ريزو في ال في ال في ال في لي سو ريزو وفي لي ماشين كيف دونك معناتها mon besoin il est satisfait au niveau des machines qu'au niveau des sous-réseaux. Et pour que ce soit simple, juste خديت عندي لهنا 2 اوكتي نخدم عليهم. Donc خديت اوكتي pour les sous-réseaux, اوكتي pour les machines. D'accord. فهمتك ماشي Ben. L'exercice الثاني. Laquelle des adresses suivantes est une adresse IP valide d'un hôte étant donné l'adresse du réseau qui est 191.254.0.0 lorsqu'on utilise 11 bits pour la création de sous-réseaux. Donc, on tourne autour des différents de la dernière partie dans les sous-réseaux, mais نحاول ديما باش نبدل لكم la procédure à suivre باش ما تجيش حاجه تعرفوها معناتها machinalement quoi. Donc laquelle des adresses suivantes est une adresse IP valide d'un hôte ou d'une machine étant donné l'adresse du réseau, donc les 191.254.0.0, connaît l'adresse réseau, et lorsqu'on utilise 11 bits pour la création de ce réseau. ثلاثة الأولانيين مشى الكل مسيو D'ailleurs, كيفاش j'ai posé la question الاخرى مسيو laquelle تعلموا ركزوا وقراوا مليح لا كيستيون laquelle قلت laquelle انا laquelle كي نقول laquelle شنو معناتها كان جاو بليزيور راني قلت ليكيل دونك نقول laquelle des adresses suivantes معناتها فما واحده بركه مسيو 11 يقصد بها 11 بيت بور لا كرياسيون معناتها 11 بيت ا 1 ولا هاي اي باش تجي الاخرى مسيو علاش تجي الاخرى هي باش تجينا 11 بيت ا 1 لحظه هذا الاول الاولى اي اخي بالدقيزه تعملوها ما فهمتش الاولى بون مسيو باش نحكي لا لهم ما عادش نجيب لكم لي كيسيام كانوا باش توليو تقزوا هكاك دوك نولي ما نعطيكمش دي كيسيام باش نحكي 8 بيت مسيو البريمير اوكتي باش يبقى 3 بيت ا 1
في الدوزيام اوبتي هما التروا معناتها كونسيكوتيف باش تجيك 1 1 1 0 5 0 معناتها باش تجيك 254 في هذيك في السوق. باهي اسمعني احنا باهي فوالا سكون فا فيغ. احنا عندنا 5 مينوت مازال 5 مينوت on va dire 5 ولا 10 مينوت داكوردو. باهي خذ وقتكم pendant 5 on va dire 5 مينوت ولا حتى ماكسيموم 10 مينوت. دونك قيتوها هذه قيتوا خذوا الريزو خذوا لي ديفيرونت واحد خذيتوها. أي monsieur. باهي دونك مش نخليكم 5 مينوت معناتها تركزوا ما تتسرعوش. بعد كل واحد يعطيني الريبونس بتاعه في كوم سا دو فاسون فو نيت با نومبرو انتم خمموا في عقلكم وبعد كل واحد يعطيني كوم سا نعملوها ان اكزارسيس اون لايف داكوردو. داكور. بعد نوميناتيف كل واحد يعطيني الريبونس بتاعه. سي بون. جوست لحظة. باهي عندي الياس سندا عمر أرسوان موجودة محمد اي مسيو. وشيراز. باش نسلك انا فاز وي بس 11 بيت 11 بيت أي. ماسكين يكونوا 11 بيت ا 1 ولا 11 بيت ا 0 لازم. تنجم تجاوب تنجم تعرف وحدك عمر ال 11 بيت بور لي سو ريزو دونك دونك يقول دي بيت دونك معناتها ماسكي نتاع ماسك هكا ولا إيه؟ اي ماشي 11 bits pour la création de sous-réseau. Donc, il colle des bits pour la création de sous-réseau, mais il y a les 11 bits.
شكون كمل الاول؟ Shiraz, tu es avec nous? Ben, ما عادش وقت هذا. La séance, on termine à 11h05 normalement. Allez, Oled. مسيو كان هذيك الادريس اللي عطيتها لها نتاع الريزو 191 254 كان هذيك الريزو معناها الاخرين اكبر منها لي زادريس ادريسابل هذوك لي زادريس ماشين هذوك اكبر منها معناها باش يجيو في نعرفش باش تجي سي باش تجي دي مسيو L'IS D. اي Ben, Sanda. والله ماشي فما كونفوزيون كبيرة مي Confusion تاع شنو؟ عمر. سي مسيو سي. شكون سؤال؟ كي نقولوا احنا 11 بيت pour la création des sous-réseaux معناها كان نحسبوها هكاكا تحسهم الأول بيه ماهمش لوجيك مش منعرفش. سندا انا سالتك قلت لك اعطيني هنا لادريس اي بي فاليد. ما قلتلكش انا معناتها لا كيستيون اللي كلير. باهي عطيت 4 ادريس اي بي وقل لي انها هي صحيحه. تو انت كي تقول لي مش فاليد معناتها وين معناتها في وسطهم هي يا سندا هما كي واحده فاليد معناتها الاخرين مش فاليد. دوك كلامك لوجيك انت راهو. Et j'essaie de faire une démarche par élimination. اخي كيفاش شنو هي الديمارش نتاعك؟ حاولت نحسب معناها انهم كيفاش يخرجوا معناها لي بلاج وكيفاش صحيح تري بيان اي فوالا سي بيان هاي معناتها فوالا سي لا بون ديمارش. عندك الريزو عندك لو ماسك. شنو نعملوا كي يبدا عندنا ريزو ماسك؟ نخرجوا لي بلاج باش نعرفوا. صحيح تخرج لي بلاج. من فوا خرجت لي بلاج تنجم تعرف انها هي لادريس اي بي اللي في داخل البلاج وانها اللي مشي داخل البلاج. دونك انها الفاليد ولا هي مش فاليد. سي بيان. ذيعوا ياسر. شو لا كيستيون هذيا هي نفسها اللي عملنا فيها بليزيور اكزرسيس. بقى انا كي ندور لكم شويه معناتها الكيستيون فكات تويست يا مسيو يدخلنا بعضنا. فوالا وهذاك ما يلزمش. خاطر انا مش ما نحبش نسالكم اسئله بات نتاع نفس السؤال. علاش انتم تقولوا لي مسيو عطينا لي زيكزامان ودي اس تاعنا ونقول لكم لا. خاطر انتم في مخاخكم عندكم هكا ثنيه تبداو بورني تحبوا تمشيوا لك الثنيه ذيك. وانا ما نحبش نهزكم. ما نحبكمش تخمموا بالطريقه هذيك. نحبكم تخدموا انتيليجامون. معناتها انا السؤال نتاعي كي ندوروا شويه ذيعوا انتم الاخو هو نفس يلزمكم تفهموا لو برانسيب. كي تفهموا لو برانسيب وقت اللي انا نسالكم بطريقه مش نفس الطريقه اللي شفناها في لي زيكزارسيس ولا في الكور
يلزمكم ديما تلقاو رواحكم انتم خاطر فاهمين البرانسيب. ما تذيعوش كي نبدل لنا لا ناتور دو لا كيستيون ما يلزمكمش تذيعوا. توا السؤال هذايا اللي ضايعين فيه هو احنا عملناه قداش من مره اون لا في سيت اكزرسيس وي او نو. يا سندك قلتها انت tu as bien سندك tu as très bien répondu. عندك ادريس ريزو وعندك لي بيت A1 اللي يعملوا لي سو ريزو. اي شنو ناقصك معناتها عندك الادريس وعندك الماسك وقلت لي مش طلع على بلاج هكا هو ساي tu as répondu. خرج لي لا بلاج اون فوا خرجت لا بلاج شوف عندهم لي زادريس فاليد ولا معناتها عندهم لي زادريس اللي بارمي لي زادريس كو جي ليستي عندهم في البلاج هذيك وعندهم اللي مش في البلاج اللي مش في البلاج مش فاليد والادريس اللي موجوده في البلاج اللي فاليد tu كوش هنا الادريس اللي تلقاها في البلاج وعندك 20 على 20 ولا 5 sur 5. وي نو سنة Peut-être, monsieur. بتيتر شنو هو شاكه في روحك بتيتر علاه Peut-être, بتيتر يا سن monsieur, c'est... ما نعرفش. يا سندة جاوبت راك جاوبت صحيح على السؤال. الديمارش اللي قلت لي عليها سي لا بون ديمارش سي كوم اي سا ما المشكل اي مسيو لقيت نعمل ديمارش وما نعرفش اسكو سي جوست او با معناها هذيك لا لازمك تعرف الديمارش خاطر شفناها بليزيور فوا يا سندة الديمارش مش عملنا عليها دي زيكزارسيس وشفناها في أي. الكور أي. لا بارتي الاخرى نتاع الكور كيفاش نعملوا لي سو ريزو وتوا أي. بركه كنا نعملوا فيها في اي الاكزارسيس توا مسيو عرفنا ايه يعملها هذيك. باهي شكون اخر ارسوان شنو الريبونس تاعك؟ محمد شيراز وينكم الاخرين؟ ها؟ شاطر شكون هذا؟ ارسوان محمد ورغي شيراز شيراز ما عندكش ميكرو شيراز؟ باهي عمر انت عطيت الريبونس نتاعك ها؟ اي مسيو. باهي نعطي تنجم تقول لي علاش عمر الريبونس هذيك؟ والله كي حسبتها مسيو كيدا كيك كيفاش حسبت عمر؟ مو عملت بدلت ال 11 بيت اللي قلت لك على اليسار باش تحسب بها الادريس نتاع السوريزو باش تجيك هذيك 254.1. اي حاجه بعد تحسب البلاس تولي كيك. باهي عندنا ذي ادريس ريزو هكا ولا 191 250 باش تولي الماسك باش تولي ما عادش 24 باش تولي 21 بيت ماسك بار 21 باش تولي تحسب لك انت 11 بيت فوالا انت تو كي نقول لك 11 بيت بور لا كرياسيون دو سو ريزو عندك ديجا الماسك هكا ولا؟ اي سي بون 21. اي بالماسك عندك الريزو والماسك شنو تعمل؟ بتخرج كيما قالت سنده تو مش تخرج لي بلاج وفي البلاج هذيك تشوف هنا الادريس الموجوده في البلاج وهنا مش موجود. مش حقش تخرجهم الكل جوست تفهم دوما باش تحسب الماسك باش تعرفها تو. باهي اسمعني الريبونس l'idée l'ID نتاع الريزو هي هذايا باهي سي اون ادريس دو كلاس بي ولا باش تولي avec un masque le masque adresse de classe B le masque par défaut شنو هو سلاش 16 معناتها voilà احنا عندنا 11 bits pour la création de ce réseau au masque de ce réseau alors 16 bits par défaut génère 27 bits donc هنا 8 8 16 attends 11 bits pour la création de ce réseau au masque de ce l'ajout de 11 bits pour la création de sous-réseau au masque de sous-réseau 16 bits par défaut génère 27 bits de sous-réseau. معناتها par défaut نزيدهم 11 bits pour les sous-réseaux. معناتها في الدوز اوكتي هذوما باش يجونا الكل في الكل قداش 27 bits de sous-réseau. معناها مسيو لي 5 يقعدوا لي ماشين هذوك. Voilà. Génère 27 bits de ce réseau, il donne le nouveau masque de ce réseau, il est au 255.255.224. Donc l'utilisation de 11 bits fournit Kadesh ce réseau 2046 ce réseau avec un maximum de 30 machines par ce réseau.
هكا ولا اسكو vous suivez Oui, Oui, monsieur. monsieur. لحظه بالك مسيو علاش عملت ديفو جينيري اللي هو باش تعمل 16 بيت تزيدوا من 11 بيت ماسكي تزيدوا من 11 بيت ماسكي فوالا هذاك اه خاطر كلاس بي كلهم ماسكي احنا دوك باش نخدموا على لي زوكتي هذوما انا حسبت بالعكس 32 نقصت منهم من 11 لا خاطر احنا مشينا بالكلاس نخدموا بالكلاس لان دوك اي 16 بيت باش تخدم دوك في 16 هذوما 16 بيت وتزيدهم 11 ال 11 تاخذها من هنا دوك مش تاخذ اي 8 مش تاخذ 8 بيت بيت وتزيد بلس 3 بيت ما تعطيش نفس الريزولتا monsieur كي تنقص 11. شو تاخذ اي 8 بيت مش تاخذ 8 بيت مش تاخذ 8 بيت و8 بيت من هنا بلس 3 بيت من في الدانية اوكتي دوك قداش يقعدوا لك 5 بيت بور لي ماشين pour les machines. 5 بيت بور لي ماشين هذوكم قداش تحسبهم 2 à la puissance 0 plus 2 à la puissance 1 plus 2 à la puissance 2 plus 2 à la puissance 3 plus 2 à la puissance 4 مش يعطيوك 30 machines par ce réseau. monsieur كيفاش حسبناهم 30 ماشين؟ Les 5 بيت à 0 اللي مش يقعدوا لك في الاخر. Les 5 بيت à 0 اللي مش يقعدوا لك في الاخر هما اللي 5 بيت اللي مش نعملوا بهم لي زادريس ماشين. اي تقعد تحسبهم انت. دونك انت لهنا انت كي مش تخرج لي بلاج باش نعمل تابلو هذا باش تخرج لي بلاج نتاعك. اي باهي كي مش تخرج لي بلاج نتاعك باش تجي عندك لهنا في لي ديفيرون سو ريزو باش يمشيو افيك دي بلاج دو 32 بيت. تشوف انت شفت الماسك لهنا 224 اي monsieur هذاك باش نعمل الانترفال قداش كي نعملوا 256 moins 224 تقول لك 32 معناها يمشيو لي سو ريزو بانترفال 32 يمشيو ب 32 كي نجيو لهنا نعملوا تابلو احنا نتاعنا هذا سو اي ريزو فوالا الاولاني. انا مسيو قبيله قلت لك اليميني الا والبي على خاطر تجيك نتاع سو ريزو مي كيف قلت لك صحيح سنده قلت لك سي فري كلامك صحيح معناتها انت قلت لي كونفيزيون ماشي البوان 1 هذيك شنو هي البوان 1 بس شنو البوان 1 هي اللي عملت لي كونفيزيون في السي في الريبونس سي معناها البوان 1 اي هنا هو البوان لا في السي مسيو معناها السي 254.1 هذا عملت لك كونفيزيون عليه عملت كونفيزيون اي خاطر مش تقازه هي راهو لازمك تحسب تعمل الكالكول نتاعك اي تحسب لا بلاج هكا تلقاوهم لهنا قعدت حتى البوان زيرو عرفت قعدت نشوف لا لازم تحسب سانتيفيكمون مش كيكا مش نيمبورت كومون اي تحسب وتخرج لي بلاج انت اللي هناك خرجوا لك لي ديفيرونت بلاج ب 32 تمشي اكزاكتومون اما انا وقفت حتى البوان 0.224 معناها ما مشيتش للبوان 1 مازال عندك اخزر قداش من سو ريزو عندك 11 بيت راهو اي فوالا 11 بيت تاع لي سو ريزو باش يجيبوا لك اكثر من 2000 سو ريزو دونك علاش وقفت غادي انت مازال عندك توت لا سويت. انا خاطر ما حسبتش قداش من سو ريزو يعطيني خرجت لي بلاج لا شو علاش عطيتك 11 بيت انا سو ريزو باش تعرف دونك عندك بيان سور لازم تعرف لي سو ريزو. دونك نجيو احنا اندرياس لهنا باش نتيحوا هذا السو ريزو هذا بعد الزيرو دو 24 عندك السو ريزو هذا 1 0 وبعد 1 32 انسي دو سويت 11 سو ريزو كلهم هكاكا معناتها وبعد يجيك 2 0 32 انسي معناتها باش نمشيو احنا في كل لابارتي نتاع لي سو ريزو 2000 سو ريزو وفي كل سو ريزو باش نلقاو اون ترونتين دو ماشين بعد نتعداو السو ريزو بعد الان باش يجي 2 نلقاو 30 ماشين وبعد يجي 3 انسي دو سويت فهمت. دونك نجيو للسو ريزو هذايا 191.254.1.0 هذاك سي ان سو ريزو اللي فيه اون بلاج دادريس تمشي من 191.254.1.1 لافون ديرنيير ماشين حتى ل 30 معناتها 30 في كل سو ريزو عندنا اون ترونتين دو ماشين. احنا في السو ريزو هذاك عندنا لا ماشين هذه اللي هي 29 صحيت لافون ديرنيير ماشين صحيت سنت. دونك سي اون ادريس فاليد الاخرين الكل مش فاليد هذا كلهم ماهوش مش فاليد. ال 54 هذيك بتبيعتها من الاول اليميني ويقعد الاول بي دونك فوالا كوم انديكي دون التابلو لي ادريس 032 هذا كل سون
sont des idées de sous-réseau. On m'a dit des sous-réseaux. Voilà, exactement. Donc, des sous-réseaux, donc ce n'est pas des adresses de machines. Donc, ces adresses IP ne peuvent pas être utilisées en tant qu'idée haute. معناتها rien que انت لهنا حتى من غير ما تعرف لي بلاج انت كي تشوفهم كي تعرف لهنا tu calcules le masque l'intervalle, monsieur. صحيت tu calcules le masque وتخرج l'intervalle تعرفهم هذوما des intervalles ب 32 صحيت تلقاهم des adresses de sous-réseau. Tu n'as même pas besoin de calculer la plage نتاع هذه. Donc par élimination تنحاهم هذوك تقعد لك هذيك. Donc en fait deux méthodes. D'accord, Oui, d'accord, c'est bon. Est-ce qu'il y a des questions? C'est clair? Bon, حاولوا باش ما تضيعوش برشا الأولاد. حاولوا معناتها كي خمموا في عقلكم وديما vous appliquez les méthodes اللي شفناهم مش تقازع معناتها ولا تبداو هكا peut-être هذيك عندكم une méthodologie. Vous devez la suivre باش توصلوا la réponse exacte. C'est clair? Oui, monsieur. Ok, mais là, on se voit la semaine prochaine, hein, normalement, بعد l'Aïd. Inch'Allah, monsieur. Inch'Allah, portez-vous bien. Faites Faites bon attention à vous. حضروا les exercices والكور الكل اللي عطيته لكم. وإن شاء الله عيدكم مبروك. عايشك monsieur. Vous de même. Allez, bye bye, ciao, bon week-end. سلامة Ciao, monsieur ciao. شاية Ciao. طيبة. Ciao.